مساء الخير وأهلا وسهلا بكم جميعا في قناتكم قناة خبير في يوتيوب. الرجاء من الجميع على الاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات والضغط على زر اللايك كي نستمر ونقدم العروض الأفضل. بهذا الفيديو سنتكلم عن جميع الإضافات المهمة وأيضا جميع الأمور التي تتعلق بالتعديلات في القائمة الرئيسية هنا وأيضا داخل اللعبة كي نستطيع اللعب بشكل جيد وسلس وبدون أي مشاكل. في البداية قوموا بالاشتراك أيضا في قناتنا في يوتيوب الثانية وأيضا جميع برامج التواصل كي نقدم الدعم والمساعدة للجميع إن شاء الله. طبعا هذا الفيديو مهم جدا، تابعوا خطوات ونفذوها بشكل جيد كي تصبح السيارة بشكل جيد ومحسن. وطبعا سنتكلم عن جميع الإضافات كما ذكرنا المهمة والمطلوبة من جميع الناس. طبعا في البداية طلب لدينا أنه كيف نظهر داخلية السيارة. المؤشرات والأمور تظهر عن طريق هذا الخيار، نقوم بتفعيله. هذا الخيار نقوم طبعا بالضغط عليه وتظهر داخلية السيارة بشكل جيد ويصبح المنظر جدا رائع داخل السيارة. الآن نقوم بالدخول إلى مكان التعديلات وندخل إلى المحرك، وهنا طبعا خطوة مهمة جدا وهي تعديلات المحرك. كي نستطيع شراء محرك أكبر للسيارة ندخل إلى هذا الخيار ونختار المحرك المطلوب كي تصبح السيارة جدا قوية وجدا سريعة. طبعا هذه المحركات ننظر إلى نيوتن متر، هذا الرقم المكتوب على الكل محرك. طبعا السعر يكون أيضا غالي، يجب أن يكون 1100 نيوتن متر. هذا هو المحرك، طبعا سنختاره المحرك الذهبي بهذا الشكل، يكون لونه يكون ذهبي طبعا بجميع السيارات تقريبا. نقوم بتفعيله وطبعا يحتاج إلى وقت طويل كي يتفعل ويجب الانتظار حتى يتفعل على هذه السيارة. يعني هذا المحرك يحسن من أداء السيارة بشكل جيد. ولدينا طبعا خطوة ثانية هي الدخول إلى علبة السرعة جير بوكس. دعمكم يا شباب اللايك كي نستمر بالعروض القوية دائما. طبعا هذه هنا مؤشرات الجير بوكس، إعدادات من أجل عمل الدريفت وعمل الأمور الثانية. طبعا لدينا هذا الخيار هنا على اليمين في علبة السرعة، وهي خيار أن نختار طريقة الدفع أن يكون أمامي أو خلفي للسيارات. إذا اخترنا AWD يكون دفع خلفي كما في الجزء الأول، وطبعا الإف هو فرونت والدفع الأمامي للسيارات. فطبعا أنا سأختار AWD هذا الخيار وأبقي هذه الخيارات الموجودة هنا وأضغط نعم. تظهر علب السرعة المختصة بهذا الموضوع. طبعا ممكن اختيار علبة السرعة المحسنة وتكون سعرها أغلى من سعر العلبات الأخرى، ولكن أنا لن أختار حتى يتم تطبيق المحرك بالبداية كي تظهر لدينا علب السرعة الأقوى ويصبح العمل جيد. ولدينا طبعا الإضافة المهمة هنا في هذا المكان. ندخل إلى مكان الإطارات في هذا المكان ويوجد مؤشر صغير في جهة اليمين، نضغط عليه. هذا المؤشر موجود هنا وتظهر خيارات كما تشاهدون. طبعا هذه الخيارات طبعا الأولى مختصة بسماكة المطاط الموجود على العجلة. كما تلاحظون طبعا تم تكبير المطاط الموجود على العجلة المعدنية. وهنا طبعا الخيار المختص برفع السيارة إلى الأعلى، خيار النوابض. ولدينا طبعا الخيار الثاني أيضا مختص بتكبير الجسور الأمامية والخلفية للسيارة كي تصبح العجلات أوسع. وطبعا الخيار الثالث أو الرابع الموجود هنا طبعا هذا الخيار أيضا مختص بالتوازن. دعمكم يا شباب اللايك كي نستمر بالعروض القوية دائما. والخيار الأخير هو طبعا لقياس حجم العجلة. كما تلاحظون طبعا أصبح المقاس أكبر. هذا طبعا ممكن اختياره حسب المطلوب، ولكن يعني يفضل عدم المبالغة بحجم الإطار كي السيارة تصبح سريعة وتستطيع طبعا المشي بسرعة أكثر. مثلا هذه الخيارات سأختارها أنا وننتظر المحرك حتى يتم تطبيقه. كما ذكرنا المحرك طبعا يحتاج إلى وقت. وهنا طبعا خيارات النوابض، أيضا هذه الخيارات أنا أفضل أن تبقى كما هي ولا نغير فيها شيء. هذا خيار طبعا ميلان الجسر الأمامي أو زوايا العجلات تسمى هذه. ممكن طبعا تغيير زاوية العجلة من هذا المكان كي تثبت السيارة أكثر في الطريق. يعني هذه خيارات خاصة بالثبات كما تشاهدون. وهذا الخيار هنا طبعا الخاص بالنوابض، رفع السيارة من الأمام والخلف
وأفضل طبعا أيضا أن يكون يعني الأساسي ولا يتغير فيه شيء، لأن هذا ممكن يؤثر على دوران السيارة، تصبح تدور بشكل غير منتظم. وهذا الخيار طبعا هو تسمى هذه مخمدات الاهتزاز العلوية، كما تشاهدون طبعا تخمد الاهتزاز، وهذه المخمدات حسب طبعا الضغط على السيارة أو الوزن يتم تخفيض طبعا الاهتزاز المحمول على السيارة. وهنا طبعا الخيار الأخير وهو خيار خزان الوقود أو المؤشرات، كما تشاهدون طبعا مؤشر الوقود يصبح يتسع أكثر، أيضا نكبره. طبعا ممكن تطبيق المحرك على سيارات أخرى بينما يتم تطبيق المحرك الأول أو تحميله. يعني ممكن أن ندخل إلى هنا ونختار هذا الخيار ونختار طبعا هذا الخيار الأخير، وتظهر المحركات كما تشاهدون طبعا، ونبحث عن محرك 1100 نيوتن وهو المحرك الأقوى والمحرك الذي يكون دورانه أفضل واستطاعة أقوى. طبعا بهذا الخيار على اليمين ممكن اختيار خيار الجميع وتظهر جميع المحركات. دعمكم يا شباب اللايك كي نستمر بالعروض القوية دائما. كما ذكرنا طبعا نختار المحرك باللون الذهبي وهو المحرك 1100 نيوتن متر، وهذا يكون باستطاعة أقوى كما ذكرنا. ممكن طبعا إضافة تيربو في هذا المكان ونختار الخيار الأخير كما ذكرنا، وتظهر طبعا جميع الأنواع الموجودة لدينا من أنواع التيربو. هذا طبعا جزء مهم. أيضا نختار الجزء الأغلى والذي فيه ميزات أكثر، طبعا يكون باللون الذهبي كما تشاهدون. طبعا ممكن شراء أكثر من نوع من التيربو الموجود، وأيضا أي ملحق من الملحقات، ويذهب إلى القائمة الثانية في جهة اليمين، وممكن طبعا تطبيقه فورا بشكل مباشر على أي سيارة إذا أحببنا التجربة. طبعا كما تشاهدون هذا التيربو هو التيربو المميز، نختاره ونطبقه على السيارة. كما ذكرنا إذا نذهب إلى مكان شراء المحرك ونطبقه على جميع السيارات كي نكسب الوقت ويصبح العمل سريع ولا ننتظر بشكل طويل أبدا. أيضا هذه الملحقات بلوك سلندر كما تشاهدون، ممكن شراء طبعا أفضل نوع من هذه القائمة على اليمين ونطبقه على السيارة بشكل مباشر، ولكن لا نستطيع حتى ينتهي التحميل في هذا المكان. طبعا ممكن إضافته كما ذكرنا على القائمة في اليمين، والتجربة بأي سيارة إذا أعجبنا مثلا نقوم بتفعيله. سأقوم باختيار طبعا تيربو مميز كما تشاهدون، هذا التيربو مثلا. الآن ستصبح السيارة بشكل محسن جدا. سنريكم طبعا داخل اللعبة. طبعا لا نستطيع تركيب التيربو حتى يتم تركيب المحرك البداية، ولكن ممكن الشراء والحفظ في جهة اليمين في القائمة اليمين فقط لا غير. هذا هو المحرك طبعا، وهذه القطع طبعا راكبة على المحرك. الآن بعد تركيب المحرك الجديد تظهر قطع مختلفة عن هذه القطع الموجودة هنا كما تشاهدون. سأقوم طبعا بتسريع الفيديو كي نطبق المحرك بشكل أسرع ولا ننتظر كثيرا. كما تشاهدون طبعا لا يوجد قطع هنا. سنقف في هذا المكان وننتظر تطبيق المحرك ونسرع الفيديو. ستلاحظون طبعا اختفاء جميع هذه القطع وظهور قطعة أو قطع مختلفة حسب المحرك الموجود. كما تشاهدون تم إضافة هذه القطع فقط. طبعا ممكن تحسين المحرك بشكل أفضل وإضافة طبعا التيربو بجهة اليمين. نختار علبة سرعة متوافقة مع المتطلبات الموجودة. سأختار دفع خلفي أنا كما ذكرنا AWD، ونختار علبة سرعة من الموجودات. دعمكم يا شباب اللايك كي نستمر بالعروض القوية دائما. نبحث عن علبة سرعة مناسبة للمحرك. هذه العلبة مثلا. نختار شراء وتطبيق أو تركيب. تم تركيب العلبة بشكل جيد. سنقوم بتجريب السيارة الآن ونوريكم استطاعة السيارة أصبحت جدا رهيبة بالفعل، يعني سيارة أسطورية وصوت مميز وسرعة وأداء جدا خيالي. ندخل فورا. سنقوم برفع الصوت كي نسمع صوت السيارة ونوريكم الأداء المثالي. طبعا ندخل إلى الضبط في هذا المكان. هذا الخيار هو خاص بالسيارات البوت أو السيارات المنتشرة في الخريطة. نقوم بإلغائه ونختار هذا الخيار طبعا كي تظهر الأسهم ويصبح التحكم جيد للسيارة.
صوت مميز طبعا وأداء رهيب لهذه السيارة. كما شاهدتم أصبحت السيارة جدا ممتازة بهذا التعديل. طبعا ممكن التعديل أكثر في شراء القطع وطبعا شراء الميزات الموجودة لكل محرك، وتصبح السيارة بشكل سلس وأفضل من الموجود. ولكن هذه الإعدادات جدا جيدة ورائعة وتصبح مميزة جدا. إلى هنا ويكون الفيديو قد وصل إلى النهاية. لا تنسونا من دعمكم واللايك والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات. نراكم بفيديو جديد. دمتم بخير. سلام.